السلام عليكم. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نواصلوا التتمه ديال التصحيح ديال هاد لا سيري ديكزيرسيس. فالفيديو الفايته شفنا ليكزيرسيس واحد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا هاد ليكزيرسيس. On vous communique les données suivantes tirées du document comptable de l'entreprise Beta. Donc عطاونا هاد لي زوبيراسيون هادو، والمطلوب منا هو passer dans la comptabilité de Beta les comptes schématiques des opérations ci-dessus et établir le bilan résultant de l'ensemble des données ci-dessus. Donc غادي نبداو بلي comptes schématiques. إذا بالنسبة للوبيراسيون الأولى عندنا Monsieur X apporte 950,000 dirhams qu'il dépose dans un compte bancaire ouvert en vue de la création de son entreprise Beta. إذا هنا عندنا دو كونت، عندنا لو كونت ديال الكابيتال وعندنا لو كونت بانكير ديال لا سوسيتي. اذا غادي نكريديتيو لو كابيتال 11 لو مونطون ديال 900، وهنا عندنا 950,000. هاد لو مونطون هذا حطوه في لا بنك، لو كونت بانكير ديال لا سوسيتي. دونك غادي نديبيتيو لا بنك، بمعنى لا بنك غادي تزاد، دونك غادي تكون في الديبي. بالنسبه لوبيراسيون الثانيه عندنا الى emprunté auprès d'une banque 500,000 dirhams qu'il lui verse au compte bancaire de son entreprise et qui sont remboursables sur 5 ans. هنايا تسلف 500,000 درهم من عند لا بنك. اذا في هذه الحاله هذا غادي نعتبروه ديت، يعني ديت على لونغ تيرم. غادي تكون في 1481 emprunt auprès des établissements de crédit. إذا غادي نكريديتيو هاد لو كونت. en contrepartie غادي نديبيتيو لا بنك. إذا هاد لو مونطون هذا حطو في لا بنك، دونك لا بنك غادي تزاد بنفس المونطون اللي هو 500,000. دونك هنايا احترمنا لو برانسيب دو لا بارتي دوبل، كريديتينا هاد لو كونت وديبيتينا هاد لو كونت هذا. قلنا بلي لي كونت ديال لا كلاس واحد كيتزادو في الكريدي، ولي كونت ديال لاكتيف كيتزادو في الديبي. غادي ندوزو لوبيراسيون الثالثه. il reçoit de l'état une subvention d'investissement ديال 100,000 درهم versée au compte bancaire de son entreprise. اذا الدوله عطاتو واحد السبونسيون، واحد الاعانه. هنايا حددوا لينا une subvention d'investissement، يعني باش يدير لانفستيسمون، باش يستثمر. اذا غادي نكريديتيو لو كونت 13-11 سبونسيون دانفستيسمون بلو مونطون ديال 100,000. هاد 100,000 هادي حطها في لا بنك، يعني نفس الشيء لا بنك في هاد الحالة غادي تزاد. عندنا الغوتير دو لا بنك 25,000 درهم pour alimenter la caisse à raison de 7,000 درهم. Le reste est versé dans un compte chèque postal. إذا خرج من لا بنك 25,000. إذا غادي نكريديتيو لا بنك بلو مونطون ديال 25,000. هاد 25 دار 7,000 في لاكيس، و لو ريست يعني لا بارتي اللي بقات حطها في هنايا في لو شيك بوستو 5146. دونك هنايا هاد لو كونت هذا غادي يتزاد بلو ريست اللي هو 18,000 درهم. بالنسبة للوبيراسيون الأخرى عندنا إلى شيطان باتيمون بوغ 380,000 درهم بيي بار شيك بانكير. دونك شرا واحد لو باتيمون. إذا غادي نديبيتيو 23 باتيمون ب 380,000. هذا سيت اون ايموبيليزاسيون، لاكتيف ايموبيليزي. لي كونت ديال لاكتيف كيتزادو دائما في الديبي. هاد ليموبيليزاسيون خلصها بار شيك بانكير. اذا لا بنك غادي تنقص بنفس المونطون اللي هو 380,000، غادي تكون في الكريدي.
عندنا إلا شيت دو ماتريال اوتياج بوغ 650 ألف درهم بي هاد 650 ألف درهم خلص لا مواتي بار شيك بانكير اي لوتر مواتي بيابل سور 18 موا. اذا غادي نديبيتيو ماتيريال اوتياج 23-32 بلو مونطون ديال 650 ألف. اذا هاد لو ماتيريال هذا خلص واحد لا مواتي بار لا بنك. اذا هنايا غادي نكريديتيو لا بنك ب 325 ألف يعني لا مواتي، ولا مواتي الاخرى غادي نديروها في فورنيسور دي موبيليزاسيون حيتاش هنايا عندنا 18 موا. دونك هنايا غادي نكريديتيو 1486 يعني اون ديت ا لونغ تيرم. غادي ندوزو لوبيراسيون اخرى. الى شيت دو موبيليي دو بيرو بور 83 ألف درهم، شرا لو موبيليي دو بيرو. اذا غادي نديبيتيو 23-21 باردون هنايا 23-51 موبيليي دو بيرو بالمونطون ديال 83 ألف. هاد لو موبيليي دو بيرو خلص 4000 درهم اون اسبيس يعني بلاكيس. دونك لاكيس غادي ينقص ب 4000 غادي يكون في الكريدي. خلص 30000 بار شيك بانكير، اذا لا بنك غادي تنقص ب 30000 هي غادي تكون في الكريدي. خلص 10000 درهم بار شيك بوستال، اذا لو شيك بوستال يعني 51 غادي ينقص ب 10000. وقالوا لينا لو ريست ا كريدي سور 6 موا. لو ريست هنايا غادي يكون في 44-81 ديت سور اكيزيسيون يعني سي اون ديت ا كور تيرم. دونك هنايا لو ريست هو 49000 غادي نكريديتيو هاد لو كونط. غادي ندوزو لوبيراسيون الاخرى. الى شيت ان كاميون، شرا واحد لو ماتريال دو ترونسبور ب 150 ألف. اذا غادي نديبيتيو ماتريال دو ترونسبور ب 15000 23-40. هاد لو ماتريال دو ترونسبور خلص لا مواتي بار شيك بانكير، اذا لا بنك غادي تنقص ب 75000 فهي لا مواتي. وخلص لا مواتي الاخرى قالوا لينا ا كريدي سور 8 موا يعني هاد لا مواتي الاخرى غادي نديروها في 44-81 ديت سور اكيزيسيون سي اون ديت ا كور تيرم. دونك غادي نكريديتيو هاد لو كونط هذا بلو مونطون ديال 75. غادي نشوفو اخر اوبيراسيون عندنا الغومبورس بار شيك بانكير يعني خلص بار شيك بانكير 6500 درهم دو كريدي بيابل سور 6 موا. اذا هاد 6000 ديك لا بارتي ديال 6 موا يعني خلص فيها 6500. اذا هاد لو كونط هذا غادي ينقص ب 6500. خلص واحد لا بارتي من هاد لي كريدي اللي كاينين هنايا. وخلص 9375 دو كريدي بيابل سور 8 موا. داك لو كريدي اللي درناه هنايا ديال 8 موا هذا ديال 75 خلص فيه واحد لا بارتي ديال 9375. اذا هاد لو كونط هذا غادي ينقص، وقلنا بلي لي كونط ديال لا كلاس واحد كينقصوا في الديبي. اذا فوالا غادي نشوفوا دابا لي سولد. عندنا لو كابيتال فيها سولد كريديتور ديال 5 و ديال 950 ألف. عندنا emprunt auprès des établissements de crédit فيها solde créditeur ديال 500 ألف. عندنا لا كيس فيها solde débiteur ديال 3000. عندنا fournisseur d'immobilisation فيها solde créditeur ديال 325 ألف. وعندنا dette sur acquisition فيها solde créditeur ديال 108-125. هنا عندنا ماتيريال دو ترونسبور فيها solde débiteur ديال 150.
شيك بوستو فيها السولد ديبيتور ديال 8000، يعني باقي فيها السولد ديال 8000. موبيلي دي بيرو فيها السولد ديال 83000. ماتريال اوتياج فيها السولد ديبيتور ديال 650000. لي باتيمون فيهم ان سولد ديال 380000. بالنسبة للسبفونسيون دانفستيسمون فيها السولد كريديتور ديال 100000. واخيرا لا بنك فيها السولد ديبيتور ديال 699125. اذا هاد لي السولد هادو هما اللي غادي نديرو في لو بيلون. اذا دابا غادي نشوفو لو بيلون. دونك البيلون هنا كيكون عندنا لاكتيف والمونطون ديالو، باسيف والمونطون ديالو. دونك هنايا كناخدو لي سولد اللي عندنا في لي كونط شيماتيك وكنحطوهم هنا. في الباتيمون فيها السولد ديبيتور ديال 380000. ماتيريال اوتياج فيها السولد ديبيتور ديال 650000. ماتيريال دو ترونسبور فيها السولد ديبيتور ديال 150000. موبيلية بيرو فيها السولد ديال 83000. دونك هادو كاينين في لاكتيف ايموبيليزي. بالنسبه لاكتيف سيركولون اور تريزوري ما عندناش. بالنسبه للتريزوري اكتيف عندنا لا بنك فيها السولد ديبيتور ديال 699125. عندنا شيك بوستو فيه 8000 وعندنا لا كيس فيه 3000. اذا التوتال غيعطينا 1,973,125. بالنسبة للباسيف عندنا الكابيتال فيها السولد كريديتور ديال 950,000. عندنا لي سوبفونسيون دانفستيسمون فيهم السولد كريديتور ديال 100,000. لي زومبران او بري دي زيتابليسمون دو كريدي 500,000. فورنيسور دي موبيليزاسيون 325,000. وبالنسبة لديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون هنايا باسيف سيركولون اور تريزوري فيه واحد لو سولد كريديتور ديال 98,125. دونك هنايا التوتال ديال الباسيف كيساوي 1,973,125. اذا عندنا توتال اكتيف كيساوي توتال باسيف. بمعنى هاد لي ريسورس اللي عندنا، يعني هاد لي ديت شنو درنا بهم؟ شرينا بهم يعني شرينا بهم هاد لي زيموبيليزاسيون. و لو ريست كاين في لا بنك و شيك بوستو و لا كيس. دونك هنايا داكشي علاش هنا عندنا ليغاليتي. هنايا بالنسبه ل ديت سور اكيزيسيون هنايا غلطت في هاد لو مونطون هذا، خاص يكون فيه 39,000. دونك السولد غادي يتبدل فيه 98,125. اذا فوالا، نتمنى يكون الشرح واضح. في لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا لا كيستيون الثالثه ولا باردون ليكزارسيس الثالث فيه établir le compte banque à colonne séparée et le compte caisse à colonne séparée. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.